السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مسلم طاجن، وإن شاء الله النهاردة معانا الدرس الثالث من كتاب English Phrasal Verbs In Use. كتاب قلنا أول 5 حلقات فيه، والنهاردة معانا الدرس الثالث منه. بنتكلم في أول 5 حلقات عن تعريف للفريزال فيربس، موقعها واستخداماتها في الجملة. ممكن يكون معناه إيه الأدوات في الفريزال فيربس اللي هي بيكون البارتيكل اللي هو درس النهاردة. بارتيكل ايه؟ البارتيكل اللي هو الأداة. ايه هي الأداة؟ تكون حاجة من اتنين، إما preposition حرف جر، أو بيكون adverb برضه بيكون على شكل حرف جر. خدنا في الدروس اللي فاتت أكتر أفعال شائعة في الفريزال فيربس في الأفعال المركبة. النهاردة هنتكلم على الحروف والأدفيربس اللي بتيجي بعد الفعل، اللي بتخلي الفعل من فعل فقط إلى فعل مركب، لأن احنا عارفين إن الفعل المركب بيتكون من إيه؟ من فعل وبعده حرف جر. النهارده هنتكلم عن البارتكلز، موقعها في الجمله، معناه ايه يا ترى، هل بتغير في معنى الفريزال فيرب في الفعل لما بيتحط في وضع الفريزال فيرب. وهنتكلم برضو عن معلومات صغيره كده في الاخر عن موقعها في الجمله فين بالظبط. احنا اتكلمنا عنها في اول وحده في الجدول الاخير لو انتوا فاكرين، وبرضه هيتكلموا في درس النهارده برضه في جزئيه على موقعها في الجمله. كالعادة لا تنسى دعمك المباشر، لايك شير سبسكرايب، فعل زر الجرس. فوق عندك بطاقة هتلاقي كل حلقات English Phrasal Verbs in Use ورا بعضها من أول درس لآخر درس بإذن الله. ورجاء لا تنسى أن يكون معاك دفتر وتسجل ملاحظاتك وتسجل الفريزال فيرب، تكتب الفريزال فيرب الفعل وحرف جر اللي بعده ومعناه. يا ترى هل هو معناه كلمة واحدة، أو ممكن يكون معناه illustration أو definition تعريف كامل بتكتبه عشان توصل للمعنى. ولو قدرت تكتب جملة بتستخدم فيها الفريزال فيرب بتكون مفيدة جدا. انا شخصيا عندي البيانات بتاعتي اللي بستخدمها وبكتب ملاحظات، وبرضو عندي دفتر تاني بسجل فيه الفريزال فيربس يونت 3. في مثلا النهارده معانا 14 فريزال فيرب انا بتعلمهم، بحيث لو قابلني مره تانية انا اكون عارفه، يبقى انا استفدت ان انا براجع عليه للمره التانية. وعلى فكره اغلب الفريزال فيربس اللي هتقابلك تقريبا في نص الكتاب الجزء الاولاني هتلاقي منهم في النص التاني، لان في افعال متكرره ولكن المعاني بتتغير. وعلشان كده هو اداك نصيحه مهمه جدا في اول درس، انك تدرس الافعال المركبه as a unit. study the phrasal verb as a unit، كوحدة على بعض. ممكن يبقى الفريزال فيرب له أكتر من معنى زي ما شفنا في الدروس اللي فاتت. هذا بالله التوفيق، ونبدأ يا سادة درس جديد، الدرس الثالث مع particles الأدوات. Let's go. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. في يونت 3 particles in phrasal verbs، الأدوات في الأفعال المركبة. لو أنت لاحظت معايا الأول، لو أنا فتحت مثلا قاموس كامبريدج وكتبت particle grammar هي إيه؟ فبقولك هي معناها a word or a part، هي كلمة أو جزء of a word من كلمة which has a grammatical purpose، لها هدف في القواعد ولكن often has little، غالبا لها قدر قليل or no meaning، أو ملهاش معنى في الجملة أساسا. In the sentence I tidied up the room، the adverb up، كلمة up هي الادفرب اللي هي بالنسبة لنا هنا البارتيكل is a particle، ما هي ملهاش أي معنى أساسا. I tidied the room، أنا رتبت أو ستفت الغرفة. I tidied up the room، أنا برضو رتبت الغرفة. فهنا الارتكل ممكن ما يكونش له معنى، تمام، ما يكونش له اي فايده في الجمله غير ان هو حول الفعل لفريزال فيرب. اوكي، وزي ما خدنا في الدرس اللي فات في الوحده الثانيه ان انت ممكن تستنبط من الفعل الاصلي الفريزال فيرب هيكون قصده ايه. زي ما قلنا look back، انه ينظر للخلف، او look back in your memories، في تسترجع ذكريات لو انتوا فاكرين. اوكي نشوف كده. فبيقول لك this unit looks at the role of particle. الوحدة الدرس اللي هندرسه النهارده بيتكلم على دور الأدوات دي in phrasal verbs في الأفعال المركبة. A particle الأداة دي is either إما a preposition حرف جر، for example على سبيل المثال from to with، كل حروف الجر اللي عارفينها، or أو an adverb، أو يكون حال for example على سبيل المثال out up about، تمام، وغيرهم نفس الادفيربس اللي بتعبر نفس الشكل ده. You can create phrasal verbs، انت تقدر تعمل phrasal verb فعل مركب by عن طريق adding different particles to a basic verb. يعني انا عندي فعل
اضيف له حرف جر او اضيف له ظرف او حال، فيخلي الفعل ده يتحول الى فعل مركب بمعنى جديد. اوكي تمام، فهمنا الجزئيه دي. سيكشن ايه بيقول لك what do particles mean؟ ايه معناها؟ In some phrasal verbs the particle has a clear basic meaning. حلو، في بعض الافعال الاداه دي لها معنى اساسي ومعروف. طبعا الوضع يعني لما اقول لك كلمه up معناها فوق، لما اقول لك كلمه down معناها تحت، لما اقول لك from معناها من، صح؟ لما اقول لك about معناها حول او عن، round برضه حول. واصله الجزئيه دي صح؟ Look at examples of different particles. شوف الامثله المختلفه للادوات used with the verb invite. يدعو، خلي بالك هو جايب لنا invite، تقريبا هيبقى في عندنا 7 افعال، 7 جمل كلهم فيهم invite، ولكن اللي مختلف فيهم هو حرف الجر او البروبوزيشن او الادفيرب اللي جاي بعدهم، اللي بنسموه الاثنين ايه؟ بارتكل. تمام. on the right على اليمين in speech bubbles، في الفقاعات اللي شايفينها ديت you can see، يمكنك ان ترى what the original speaker probably said. ممكن يكون الكلام الاصلي كان ايه، اللي هو formal speaking، الكلام المعتاد اللي بنسمعه كفورمال كرسمي او كحوار محترم ما بيننا كده. احنا عارفين ان احنا بنستخدم الفريزال فيربس in formal spoken English في الكلام اللي بنتكلمه زي العامية تقريبا، او الكلام اللي ما بين اتنين كده اصحاب وحبايب في بعض، ولكن ما بيستخدمش في الغالب في الفورمال الا افعال معينة. تمام. شوف كده الاولاني جاك invited me out. invite يدعو، طب out يبقى بيدعوني بره، يبقى انا فهمت من خلال invite out من خلال الفعل الرئيسي الدعوة او يدعو، واوت اللي انا عارف ان معنى البارتكل ده الاداة دي out ان هو بره، فانا فهمت ان هو بيقول لي يلا نخرج بره. فجاك invited me out انا فهمت الفريزال فيرب ده معناه let's go out together اللي هي go out. ونسجل عندك، سجل عندك في الدفتر اللي معاك او في الورقه او حسب اللي انت بتستخدمه للتسجيل، اكتب invite out. تمام. بمعنى go out. Rosie invited me in. invite in please come in. تعالى invite in، خش ادخل، تعال تعال اتفضل. فcome in انا فهمتها برضو. Jill invited me over. come to our place. يبقى invite over، invite over ده معناه انك تعالى لمكاني، تعالى زور، تعالى تعالى خش اتفضل، تعالى المكان اللي انا فيه. Paul invited me round. invite round بقول لك معناها come to my house، تعالى منزلي for dinner or a drink، تعالى اشرب حاجه، تعالى كل حاجه. invited me round يا اخي، طب تعال بالله عليك لا تيجي، تعال تعال عشان خاطر عشان خاطر invite me round. اوكي. Mark invited me up. invite up، invite up. come upstairs to my flat، to my flat، تعال اطلع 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 الشقه، تعال تعال بس تعال يا راجل، وتشده من ايده. invite me up up. شفت دي؟ Susie invited me along. Susie invited me along. come with us. come with us تعالى معانا، تعالى اركب معانا، احنا نروح نكمل السهرة في البيت. She invited her along. يبقى she invited her to come home مثلا or stuff like this. يبقى invite along come with us. تمام. Bill invited me back. come back home with me. تعالى معايا البيت، زي تقريبا along بس حسب المعنى. بس invite back يبقى انا وانت نرجع على البيت بتاعنا مباشرة، انما ممكن invite me along نركب معاه نروح حديقة حيوان، نروح كافيه، نروح ريستوران، مطعم، نروح اي مكان. اوكي. come with us تعالى على المكان اللي احنا رايحينه. اوكي. يبقى دلوقتي انا خدت فعل invite مع 7 particles، مع 7 ادوات، 7 حروف جر، مع adverbs out in over round up along back. انت بتسجل عندك وبتسجل كل واحدة ممكن يكون معناها ايه. تمام. حلو. section B what other meanings can particles have. يا ترى هل في معاني تانية ممكن الأداة تعطيني معنى؟ يعني أنا مثلا مع فعل invite وحروف اللي بعده قدرت أفهم المعنى تقريبا حرفيا معناه. طب هل ممكن يكون المعنى ده يطلع بره فكرة الحرفي ويدينا حاجة تانية؟ ازاي؟ most particles convey a number of different senses. معظم أو أغلب الأدوات دي
بتحمل عدد من المعاني او الادراك او المفاهيم المختلفه. سنسز هنا ممكن تجيب معنى، مغزى، ادراك، فهم، حاجه زي كده. فور اكزامبل، على سبيل المثال، اوفر، كلمه اوفر عارفين اوفر يعني ايه؟ اوفر يعني فوق، انتهى، صح؟ حلو. can have various meanings، ممكن يكون فيها معاني مختلفة، including تشمل واحد A changing position، تغيير المكان من مكان لمكان يعني، وفوق يقع يطلع كده يعني. for example in fall over، fall يقع، over يقع على الأرض، يسقط على الأرض. fall to the ground، fall to the ground يبقى يسقط على الأرض. خلي بالك ده الفريزال فيرب الثامن، أنت عندك 7 فوق، أدي رقم 8، سجل عندك. fall to the ground معناه يقع على الأرض. or move over، move over وسع كده، فسح مكان، سيب مكان، سيب مكان، اتحرك شوية علشان نخلي مكان لواحد كمان. مثلا change the place where you are sitting or standing to make room for someone else، معناه انك بتفسح مجال لمكان او شخص انه يقعد، فبتقول له اتحرك، move over، move over، اتحرك من مكانك كده، وسع شوية. تمام. يبقى ممكن البارتكل مع ان هي over، ولكن في fall over وموف over بقى بمعنى ايه؟ حاجه بتتغير من مكان لمكان، بتتحرك. هو عايز يفهمك ان مش شرط يكون معناها زي ما هو ده، ممكن تعطيني معنى تاني. طب شوف كده في سيكشن بي، في بي فيها an idea of thoroughness. في كلمه thoroughness معناها بدقه، انك to read carefully، okay to read carefully and paying attention to something، انت بتدور على details. اوكي an idea of thoroughness in، شوف بقى مثلا فور اكزامبل على سبيل المثال in read over، يا ترى هنا over زيها زي fall over و move over؟ قال لي لا. read over بمعنى read thoroughly، يعني بمعنى انك بتقرا read quickly، read quickly. امال فين الدقه هنا؟ هي هنا read over، read quickly في الغالب بتتقال read over to find a mistake، عشان تجد مشكله. and sometimes you need to read over to just get information about what you are in or up to، عشان بس تعرف او تحصل معلومات انت هتبقى في موقف ايه او في ايه الموضوع بالظبط، فتقرا كلمتين كده. so you are reading over. اوكي. or talk over، talk احنا عارفين بيتكلم، over ايه يبقى معناه ايه؟ قالك discuss something thoroughly before making a decision، انك بتناقش حاجه، انت بتناقش حاجه مع ناس علشان توصل لقرار، عشان توصل لقرار، بس الكلام ده بيبقى قبل القرار طبعا. فتوك اوفر، خلي بالك ادي الثامن، موف اوفر التاسع، ريد اوفر العاشر، توك اوفر 11. يبقى انت كده عندك 11 phrasal verb لحد دلوقتي في الدرس. The meaning of particles are looked at in more detail in units، هنشوف في معاني البارتكلز بتفاصيل اكتر في الوحدات من 13 ل 21. اوكي ان شاء الله مستقبلا مش هيكونوا بعيد يعني. Section C where does the particle go؟ طيب موقع الأداة دي فين في الفريزال فيرب، في الفعل المركب؟ مهم جدا. with verbs that have an object. طب مع الأفعال اللي بيبقى لها مفعول بغصب عننا بنعمل إيه؟ قالك sometimes، في بعض الأحيان the particle has to go before the object of the verb. قبل المفعول يبقى فعل، حرف الجر أو الأداة، بعد كده المفعول. تمام؟ إزاي؟ Sometimes the particle has to go before قبل the object of the verb. I'm looking for my keys، أنا ببحث عن المفاتيح، بس ما ينفعش أقول I'm looking my keys for. الفريزال verb look ها for، مش كده؟ look for أدي الفعل look، الحرف جر for، المفعول my keys. تمام. قالك انت في الجزئيه ديت هتستخدم look for، هتجيب الاداه ما بين الفعل والمفعول. حلو، ادي واحد. قالك sometimes في بعض الاحيان it must go after the object، بيبقى لازم. خلي بالك شفت كلمه must، الزام. I have a lot of work on، have ادي الفعل، حرف جر on، have on بمعنى انك عندك ترتيب او تنظيم لحاجه تعملها كالتزام.
مثلا عندي اجتماع a meeting, I have to go, or it is arranged before as a commitment, so I have to go to this meeting. Okay, have on. فلما اقول لك I have a lot of work on, انا عندي التزام بعمل كتير لازم انجزه او لازم اتممه. تمام. I have، بس ما ينفعش اقول I have on a lot of work، لان have الزمت ان المفعول يجي بعدها. تمام. فبالتالي حرف الجر راح في الاخر، فاصبحت فعل مفعول حرف جر على خلاف اللي قبلها. طب نشوف الحالة اللي بعدها. sometimes، في بعض الأحيان the particle may go either، ممكن يجي إما before or after، أو يعني إما يجي قبل أو بعد the object المفعول. يعني ممكن يجي فعل حرف الجر المفعول، أو يجي فعل المفعول حرف الجر. إزاي؟ for example، على سبيل المثال the thunder، البرق lightning، الرعد the thunder woke up the children or the thunder woke the children up. خدت بالك؟ قالك ايه؟ woke ادي فعل، up حرف جر، children المفعول. طيب الجملة التانية woke الفعل، children المفعول، up الفعل، او اللي هو الحرف جر اللي هو الادفيرب هنا في الجملة حال. يبقى عرفنا الثلاث حالات اللي ممكن يستخدم فيهم البارتيكل مع الافعال. تمام. نلاحظ that if the object is a pronoun، لو المفعول اللي في الجمله a pronoun ضمير، خلي بالك هيجي ضمير مفعول طبعا، زي him them her us okay you، then بالتالي the particle must go after it. البارتكل الأداة ديت هتيجي بعد ضمير المفعول. يبقى في حالة الجملة فيها ضمير مفعول يبقى لازم تجيبه بعد ضمير المفعول الأداة، يعني يبقى فعل، هيبقى الاستخدام كالتالي: فعل ضمير المفعول حرف الجر أو الحال. تمام. فالجملة فور اكزامبل نفس الجملة اللي فاتت على سبيل المثال the thunder woke them up. woke أدي الفعل، them ادي الضمير المفعول، up ادي حرف جر، بس ما ينفعش اقول the thunder woke up them، كده التكوين خطأ. اتمنى ان درس النهارده واضح. احنا كده النهارده درسنا 14 phrasal verb: invite out، invite in، invite over، invite round، invite up، invite along، invite back، fall over، move over، read over، talk over، look for، have on، woke up or wake up. ممتاز. اتمنى ان الدرس سهل. ممكن تكتب الفريزال فيربس دي مره تانية في التعليقات، ممكن تكتب جمله باستخدام واحده منهم تحاول تستفيد منها. ان شاء الله الحلقه الجايه هتكون اكثر من رائعه، لان احنا هنحول او هنجيب اسم او صفه من الفعل المركب. هتعجبكم ان شاء الله الحلقه الجايه. هذا بالله التوفيق، كان معاكم مسلم طاجن، في امان الله، ولا تنسوا من صالح دعاكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.